اليوم جينا للشرق تاع بلادنا باش نديكوفري une ville اللي معروفة ب les paysages تاعها شابين، un mélange ما بين l'architecture moderne و l'architecture ancienne، la sirène de la Méditerranée. كل بلاج فيها تنسيك في الاخرى. عرفتوا على من نهضر؟ بكري كان اسمها بونا، اليوم اسمها عنابه يا بابا. حبيبي سفيان العزيز خويا، كل ما نجي لعنابه نعيط خويا سفيان الرجال، خويا حوس بيا في عنابه، يعرف الحومه يعرف ال quartier. مرحبا بك خويا في عنابه ومرحبا بجميع من يزور عنابه. الله يحفظك خويا سفيان. سفيان اليوم انت لقيت تاعي حوس بيا في عنابه. مرحبا رجاله، يلا يلا. اليوم نهارنا بدا زين، تلاقينا في عمي ناصر تبرقه، واحد من les créateurs تاع المالو في عنابه. نقول لكم حاجة، رمضان كريم ان شاء الله، ومرحبا بكم عندنا ومرحبا بي عندكم. الله يحفظك عمي ناصر. Bon انا كنت انا artiste من عنابه، ناصر تبرقه c'est connu comme اللي créé المالوف moderne. الله يبارك، شرف لينا. والحمد لله بديتها من عند الشيوخه، وانا comme الحاجة اللي خلتني ندخل في ال domaine تاع créer المالوف هذا، انا ما نلعبش اله مليح، انا اللي نلعبها c'est l'harmonica. درت حاجة un style ليا انا، درك عاد يتغنى الحمد لله يا ربي. كاين الناس اللي تذكر يقولوا داروا ناصر، وكاين الناس اللي ما حبتش. Façon انا نقول حاجة artistique للناس الكل. حنا والله شرف لينا اللي تلاقينا بك، ça fait plaisir، فرحنا. سفيان نفتخروا به عمي ناصر، الله يعيشكم. بصح كاش ارمونيكا كاش ما تجيب لنا قصيدة، ندير لكم حاجة هكا a cappella a cappella. يلا. عنابه يا بلاد الأولياء والصالحين، نتفكرك في منامي في منامي، يا بونا يا بونا يا بونا يا بلاد سيدي إبراهيم. ميرسي. يعطيك الصحة عمي ناصر، يعطيك الصحة، الله يحفظك، الله يحفظك العزيز. عمي ناصر ربي يحفظك ان شاء الله، يعطيك ما تمناه. ربي يعيشكم، الله يخليك، وربي يحفظكم. الحاجة اللي مليحة انا malgré نساو، بصح هنا المحبة تاعهم اكثر من الدنيا كلها. ننسى كلش، ننسى ال handicap تاعي، ننسى كي نشوف الناس كيما تحبك يزي. والله la richesse تاعي c'est public، بقى يحبني كيما بكري كيما ودرك اكثر، يحبني اكثر من بكري. حاجة déjà مليحة. هذا المسرح تاعنا تاع عنابه كبروا فيه كاع les artistes كيما ناصر تبرقه تاعنا وسماوه. ايه هايلة، معروف المسرح تاعكم. فيها قسما بالله عنابه تفكرني فيها ما تصور، surtout ال course. ملاحة عنابه تاعنا والله. مرحبا بجميع اللي يزورها، الناس الكل ترحب فيهم. وانت واش راك داير فيها؟ والله انا رحمة الوالدة لاباس؟ والله لاباس، رحمة. راك خدام شوية؟ والله ساعدي يعني حابس يعني نجري من يا خويا ربي ما يسهل ربي. راك تبريكولي؟ نبريكولي وما تقعدش، لازم ما تحبش، ما تحبش، ربي يقدرك. وزيد عندي يومية انا حاب نديهم العبرة. زيد بركة كي شغل العبد لا غالب مازال شوية بركة، بس انا نديهم بربي ان شاء الله. الرجالة jamais يخليهم ربي صح. والله ملي نعرفكم تاع les hommes. في ربي بركة ما تخافش، انا حاكمين فيه بربي ان شاء الله ما تفرج. ربي يقدر. ديروا تحويسه شابه وان شاء الله منا ما تخلص تحويسه ربي يفرج علينا. ان شاء الله. ان شاء الله. السينية pièce unique، هي فيها l'étoile de David، بصح ماهيش تاع اليهود. هي كشعار دوها اليهود. En même temps تروي قصة هنا، قصة سيدنا سليمان والجان والطير الهدهد. هذه الصينية pièce unique، جانا عليها حتى l'ambassade تاع البرازيل ورفضنا له الطلب، قالوا بيعوها لنا يعني deux fois، ورفضنا له الطلب، ما حبيناش نبيعوها. قطعه جميلة هاي تفتخر بها مدينة عنابه والجزائر. نظمت كلامي وكتبت ودرت في بياتي. السلام عليكم. وعليكم السلام. علي فاروق. مرحبا بكم. لاباس، واش راك عزيز؟ لاباس، راك ملاح؟ اهلا بكم. بس قلت لصوفيا حبيت ناكل meilleur بريك عنابي، قال لي عمي فاروق تاكل ال meilleur تاع les meilleurs. جيت déjà لعنابة بصح ما كنتش نعرفك قبل، حتى لدوكا باش قالوا لي عمي فاروق هو meilleur بريك. ايوا حنا نخدموا البوراك traditionnel. صح. البوراك traditionnel عنابي، parce que البوراك دركا ولا يعملوها des milliers de façons. البوراك اصلي بطاطا، شوية هريسه، بصل، معدنوس، لحم، fromage، un œuf. هذا هو البوراك الخفيف اللي تاكل منه كعبه زوز succulent. Magnifique. راني حاب ندوق واحد. مرحبا بك. الله يحفظك عمي، والله غير شهيتني يا عمي فاروق. مرحبا بك. صوفيا نضربوا بريكه بريكه ولا زوج زوج؟ واحدة واحدة. دير لنا واحدة واحدة ونشوفوا. مرحبا. ربي يحفظك عمي فاروق، ربي يحفظك. ريح خويا ريح. خويا صفيان راح تاكل meilleure بريكه تاع عنابه. عمي فاروق ربي يحفظك، merci pour l'accueil. يعيشكم. وانا نقول لهم اللي يحب ياكل بريكه عنابي اصلية يجي عند عمي فاروق. مرحبا بكم. C'est l'adresse. مرحبا بكم، داري داركم. الله يحفظك العزيز. شرفتونا. هي البوراكه في عنابه. بصحتك عمي فاروق. حنا خلينا لك حاجة خفيفة ليك هكذايا، خرجنا لك هذاك شوية فرماج فرماجه، les détergents، شوية رامي، ونزيدو نجيبو لك ان شاء الله. كتر خيركم، يرحم تسلم. والديكم. مرحبا بكم، راكم شرفتونا. الله ربي يحفظك. ينوركم. يعطيك ما تمنى. تسلم عمي فاروق، ربي ربي يهنيك. يعيشك. صح العزيز. ربي يطول. صراحة صراحة. والله العظيم غير جيت باش نفرح خويا. ربي يحفظك. والله غير حبيت نفرحك. يعيشك يا سيدي. راني حاب نشوف خويا، على بالي بلي راك تعبان وراك حاب الوالدة والوالد يريحوك، ماذا بيا تولي تخدم وتولي قادر عليها ان شاء الله. والدار كاع ان شاء يريحوا الله حبيبي. نقدروا لها ان شاء الله. حاول سفيان. والله غير تقولي مكتوبك هاي لك ان ها؟ شاء الله خويا تولي تخدم شركة محترمه كيما ياسر. يا ياسر من فمك ربي قلتها مالكش. والله غير ان شاء الله خويا. عايشك. ما انا صحيبي، انا جيت كانوا عندي deux missions في عنابه، حبيت ن visiter la ville، نتفكر يامات الصغر ويامات زمان هكذا، وثاني deuxième mission تاعي حبيت نفرح خويا. ربي يحفظك. راك تشوف هادو الزوج خاوه تاعنا، هادو الزوج خاوتنا. نعم. هذا مسيو نادر وهذا مسيو احمد، هادو les deux responsables تاع الشركة تاع ياسر تاع عنابه حبيبي. مرحبا بكم. هادو ما خاوتنا وجاو على جال، جاو على جال خويا ان شاء الله. قول. شوف يا اخي، احنا انت من اليوم ان شاء الله، مرحبا بك معنا في l'équipe باش تدخل معنا en tant que livreur ان شاء الله في شركة ياسير، وان شاء الله شوية مع شوية تكون sérieux خدام ان شاء الله، la moto هذه تكون تاعك ان شاء الله. ربي يحفظك. عايشك. بالبركة عليك ان شاء الله، ومرحبا بك في l'équipe. ربي يحفظك. عايشك. هذه هذا والله غير sérieux خويا، sérieux حبيبي. ربي يحفظك. عايشك. تسعد حبيبي. عايشك. ربي يحفظك خويا سفيان. هام لك هما يا خو، هما صح. خويا بالبركة ان شاء الله. قلقش، مرحبا بك في l'équipe. عايشك. تسعد خويا العزيز يا خويا، على حساب قلبك. لا لا خويا والله غير واضح. عايشك يا سفيان. ربي يحفظك العزيز يا خو. عايشك. بصح الوالدة دوك تريح. بربي ان شاء الله، بربي والله بربي. هما قالوا لي حاجة، قالوا قالوا لي لي انا هو درك الدار. ان شاء الله نكونوا في الخير عليك. ان شاء الله ان شاء الله. وانت راك واش. من اليوم في la famille ياسير. مرحبا بك. ربي يعيشك. ربي يحفظك. عايشك. تفضل شوف الواحد. يا راح اطلع نجم سيارة، نجم سيارة. يا راح بصحتك خويا. هذا ياسر الكف. الامانة تاعك لازم تكون. ربي يحفظك toujours يعيشك protégé يا إن شاء خويا الله. ياسين، ربي يحفظك. مرحبا، تفضل. ربي يحفظك. صحتك خويا العزيز. هلا خويا، انت حبيبي سال، حبيبي سال، كل خير خويا. عيشك يا انا خويا. اطلع فيها ودير لنا دوره هنا، حبيت نشوفك فيها خويا. بارك الله فيك ياسر اخويا، والله جات في وقتها وعواشر اللي تتمناه تلقاه ان شاء الله. ربي والله راحت لي الهضره. ربي يحفظك. والله راحت لي. يا خويا كون ماشي خوتنا. يرحم والديك. والله ما نقدر الله نفرح يرحم ثاني والديك. خويا. رجال همومها هدت الجبال، غابت البسمة وتبدلت الحوال. آه يا زمان بزاف علينا، لطفك يا ربي حن علينا. كاين ناس تحب الخير، تمسح الدمع على عيون الغير، ويبقى الخير فيك يا بلادي جيل وراجل. كاين ناس تحب الخير، تمسح الدمع على عيون الغير، ويبقى الخير فيك يا بلادي.